بتقول لك الكلب بتاعي سألني احنا فقراء ولا لا، وقلت له احنا فقراء. بتعملي له ايه بقى؟ ده مايكروويف؟ اشتريتي له مايكروويف؟ ده سريره؟ هاو. ده ايه ده الكاتل بتاعه؟ معقم؟ بتعقمي له مخدة؟ هاو. انتوا فقراء؟ عنده تلاجة شلتي له فيها؟ ده زبادي؟ وده درج الاكل؟ انتوا فقراء ازاي؟ احنا ما عندناش الحاجات دي احنا. ده دولابه؟ ده انا حاطط هدومي على الكرسي. دي ميته؟ ده اكله. ده الكومودين عنده تلفزيون ومكتب. ده مشغول، ده رجل اعمال عنده كاميرا مراقبه. هاو. ودي لعبه. انام مكانه، اجي مكانه. ترابيزه السفره بتاعته هو ده. لا انت مش فقير، لا انت مش فقير. هاو. انا خدني مكانك انا. ده بيتك؟ دي شقتك؟ مم. اه دي اخته.